خليني. ما كان ماشي كيما هذاك، كي تتعلم ما تعرفش. صح. كيما على بالك بلا ما نعاود تاع ديك او يعاود يكسب، بصح بطاطا مع بطاطا مقليه. مقليه. انت واش كيفاش خيرها؟ انا غير اللي درتها لك، درتها لك في بلاصه الفريد. عرفتها، قلت وكي تحبي الفريد تكوني ما معنا. ناكلش، انا جبتهم على جبتيمو. ياكل معنا. هذه تفتح عليك هكذا بلا صوص ولا. إيه، sautée، بطاطا sautée. sautée. كيفاش يطيبوا هذا؟ هذا. يدير طيب. البصل باين. والثوم. البصل والثوم، لا بدا البصل قطعوه مليح، دير الزيت، البصل قطعوه هكذا مليح، خليه، دير الفلفل الكحل، دير شويه فلفل الكحل. دير شويه هذيك كركم، ما كان له الثوم، هذا ما يديرش به الثوم عمري. هذا même لو كان دوكا تضرب عليه تلقاو داير شويه تاع الكاري. لا، باينه. la couleur هذه تاع الكوري، ساعتها ما ديرش البصل هذا كي تجي يطيب وكاع دير شويه كمون باش تجيك، لا خليه يتقلى يقلى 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 مليح البصل مليح، ومن بعد اللحم، ومن بعد دير la sauce. ديرها. غطي عليهم ما سخون هكاك من الفوق وغلق عليها باش تتجول. لا لا، autocuisson هذيك قدره ماهيش تاع فورنو، autocuisson لازم باش تجيك زبادي، تتغلق باش تتجمر. ندير الماء معاها. دير الماء معاها وغلق، ولا طنيجره تخليها petit feu. بصح البصل باش يجيك هكذا لازم يقدر في ال four مغلوق، يدوزنو كاع في السنيوه في ال four البصل وكاع. المروكي يعطيني morceau هكذا بالعظم. تغلق عليه هو البصل وخليه يتندى. ساعة ديال la sauce جايه شغل la sauce marron. هذه تاع الجريفي فيه. لا، bien sûr، هنا كاين دجاج حرام. هذايا quartier anglais، صافي يبيعو كتاري restaurant، يجي بزاف les Anglais. الحاجه الوحيده اللي عندهم اللي ياكلوها كاع ديك العرب هنا هي الدجاج الحلال، الدجاج محمر. اليوم احنا ناكلو دجاج محمر، و bien sûr دوك نحط لكم l'adresse. نوريكم السرتافيكا في المعاوده. ايه، دوك كي نخرج نوريكم ال certificat ديالو، هاو كيفاش يجيبوا اوه يما البطاطا. شوفوا ال plat تاعو كيش داير. la patate، شفتوا la بطاطا ديالهم؟ راه ميدير خليك منه. Look, I want ice cream. شو بطاطا. Chicken. Chicken. ما دارولاش la sauce. Chicken. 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 OK، هكذا. قولي له يدير لك la sauce. ما دارش فيها la sauce، هاو. اه، thank you. ¿Quieres salsa de poulet? Yes, please. Sauce. Salsa poulet? Yes. ¿Y qué? ¿Mayonesa? Sauce poulet، sauce poulet. ¿Poulet? ¿Quiere carne sauce o algo? Papa. Papa. حل حل sauce poulet. Chicken. هو يقول لك مايونيز كيتشاب. لا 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 لا. عيط sauce poulet. جايبها جايبها، يقول لك chicken cheese. هو يقول له sauce poulet. كي ما يركبش يتعلق. جاب poulet، poulet، هاي دير صوص. هاي. Merci. Merci. ميرسي. او يستقبل هو sauce poulet. Ketchup. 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 ما يحبوش. لا لا، خليني نشبع ماكلتين. شوف. عندك. عندك هنا كيتشوب، كلش les sauces. واش راكم الزينات؟ هدايا احسن مطعم معاك. اللي تحب l'adresse تبعت ليا. شو البطاطا هذاك تجي بنينه. هاد la recette والله العظيم غير نديروها. دابا ها حوست على la purée، ها اضرب اضرب والله غير دابا. والله غير بطاطا مغليه، ها ب la sauce تاع الدجاج، cuisses تاع الدجاج في ال four، ضربوها بطاطا هاك. Let me keep by myself. Dad, you keep it. Bread. Bread. Back. Again. Back. Ready? I need to fill the water. Wait, it's just here. Where did the food go? I went. اعطيني كاس هذاك كاع. شحال بنين بالبصل. قاعد فيها جاي هاي مايونيز. عجبتك؟ شوف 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 مليح، شوف هبل على الماكلة، هبل عليها، هبل. Me, mommy first. Mommy hits you. دوك ندير لكم الصور. مانيش لابسه الشورت، راني لابسه السروال. فازو جاك شباب الشورت زعما. Get the money. خويا من ما قلت لي الشربة بالقريب صحتك. ليه؟ مايونيز غير انت اللي تقصح بها هاد الايام. بالك الكاس زيد له شويه من الخيط. هو بيناتنا la cuisse خير منهم كاع، لو كان deux cuisses خير. ما نحبش الناشف بزاف. طول حبت هذا. قلنا لك بيتزا هذه ما حبيتش. You don't want skin, do you? Skin, skin. يكون كيتشب. حبش ياكل كاع. And you get ice cream. Papa. Melting. But the food was melting. ربي يحفظك. هذا هايل، شوفوا البطاطا. عمي خذ هذا. هذا ب la chaîne، هذا ال restaurant حق الله. Dad. I want some food. I'm not hungry. I just picked it. Eat. We do it. في بينيدورم كاين الحلالات. واسمو هذا؟ ماريانوس. ارواحوا عند ماريانوس. La piña no la hacemos nosotros. هذيك تشوف عمي. استغفر الله واتوب اليه. What's that? You put this one in here. Give me drink. وين جاي فازون؟ راهو في حلال ماذا بيها في بينيدورم. Mommy, give me drink. I'm coming from Granny. Give me some. Stop it. Wait. Oh, it's ready. Daddy, give me some. تاكل rice rice والله حلو. هبطوا كاع. هكذا سوا سوا، راني سوا سوا. Mommy. قدام منا. كنت ندير لكم live في الصالة تصور. كي نخرجوا نوريهم. Scary, huh? Dani, Dani. Is your food? Okay. Now you get ice cream. Now, Daddy. Now, Daddy, you get ice يا بنت نحي لي هذا Papa, here's your food. Just to eat your rice. Eat your rice there. Don't eat it all there. It's too Well, hot. Here's your food. Papa, here's your food. حطيت له piège قدامه. يحط كلش قدامه ومن بعد يقول لك هو مطيح. عطاه مكسرة. عند مالي نصري والله ما قدرت نطول. زيد الروز. تاكل الروز. تاكل الروز. Papa. تفضل. Papa. ها؟ كمل مسكين. Impossible. Daddy. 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 Get ice cream, get ice cream. انا نحب المشمش. No, they give me the big one. I just eat it. Let me give it to Mom. What? صافي غادي نشرب. What the heck? Oh my God. دوكا بحرة وشنو نرقد فوق الرمال. أو يتوجه بحر رامي يا بابا. منين البحر دوك؟ لا لا. ها؟ بزاف بنين. والله غير ناكل هذا تاكلي صباعتك معاه. قالت لي بالك تاكلي صباعتك. خلطتها général. حكمتني الدوخة. بطلت قازوز. لا ما نشرب. كاع بطلنا القازوز. Finish. Now you get ice cream. The other one wants to just finish it all. Oh no. Too much, too much. Enjoy your food. Thank you. صاحبك عمري. ماريونو هذا بينيدور. ماريونو. ماريونوس. ماريونوس ماريونوس. Oh, finish it all. Finish it all. هذه الانجليز تنادي. I need it. No, it's not my turn. Drink it. Finish this. Then make it. Then eat it. خليني ندير les partages من هذا. يلعب فيه. كاع قال الجياحة تاع le monde كاع هو اللي ولفها له. حق العهد وفي شاهد غير هو. ويكمل هادي يزيد يجيب واحدة أخرى normal. كيطرو شغل فاكهة فاكهة دير فيها. الله يرحمك لاطيك اختي. الله والو. Extra plat. كليت حتى تعورت. هذا مايونيز. شتي تيمو ما ياكل والو مسكين. ها. Hey, let me see it. I want to go see it. Mama, I'm gonna give me it. عمرناها مليحة قفة ضحايا. دخلة عين نهبطوا العشية لأليكانت. هاي لأليكانت حلوة. لا لا خويا، لا les glaçons بعد مع العشية. هو parce que ما ياكلش في الليل يفسد لك كاع ال programme. اش ناكل في les glaces دوكا نمحنعوهم. نروحو عند واسمو العشية باش ناكل les crêpes salées. اسمع، نروحو عند حبيبك قولي وجد لي les crêpes الواعرين. نروح نتلاقى مع صحاب لاليكونت العشية، نتلاقاو نخرجوا مع العشية. واسمو تلقاوني عند ابي يا صحاب لاليكونت العشية من 7 الفوق. ها؟ لا ماسكوتيتا ولا واش قال؟ العشية راني في اليكونت. نروح عند ابي نضرب les crêpes. ربي يحفظكم ان شاء الله. شبعت والله غير شبعت، والله غير عيني تقالوا. الكحول فوق الطابلة. هذا زيت الزيتون، الله يسترنا يا ربي. قالوا لك الكحول فوق الطابلة كارثة، على بالك يا خو c'est grave والله. الكحول حلك راسك هكا، même الكازوز ما نشربوش، ها الماء. Look at me. قالت لك شي extra plat، هي كي تاع ابراهيم extra plat ولا كيما تاع ابراهيم كسروط ولا ابراهيم كسروط. روح يا اختي قعدي بلاصتي، ها روحي قعدي بلاصتي وعيشي عيشتي. انا اللي فاتحة live وناكل، ما نضيعش وقتي. اختي انت كتضيعي وقتك في les commentaires، طالقه روحك pas de vie كاع. قالت لك ابراهيم كسروط extra plat اختي par rapport كانت هاك يا هاك. حبسنا الكازوز او انا نهضر ويدير. اقسم بالله غير حكمتك في لاكرون. كان يعاندني فسدت له كاع طبايعو يا توفيق. ان شاء الله حلوتي امل. واش تحبي ديري يا اختي؟ الجمهور يشوف. Adiós amigos، نتلاقاو من بعد ان شاء الله. نزيدو نديرو live واحد اخر. على بالي دوك تزعفو كي راح يتكوبا ال live، ما بان dégoûtés كارهين ما كاش معاهم نقصرو. صا معليش، انا لازم نروح نسويمي، تبقاو على خير. سلام.